السلام عليكم، أنا الشيف ميس. اليوم هنعمل لكم أزكى معجنات بمناسبة انتهاء الفصل الأول، ويلا بينا. بنعجن وهيك خلصنا نغطيها. بعد ما سبناها 10 دقايق يلا نشوف كيف صار. واو ما شاء الله. هلا بدي ارش الطحين واحط على الطاولة. هلا بنشيلها ونحطها مكان الطحين. ما شاء الله عاملة زي السلايم، طرية حلوة. هلقيت هنقطعها عشان نعجنها. زي ما انتم شايفين قطعنا، زي ما انتم شايفين هيك هنقطعها. نقطعها كمان النص الثاني. زي ما انتم شايفين بندوخها وهندور اختها. زي ما انتم شايفين عملناها صارت perfect. هلا بناخذ جزء جزء وبنرقه. زي ما انتم شايفين بنرق وهنضلنا نرق فيها لحديت ما يصير سمكها سنتي. زي ما انتم شايفين صار سمكها سنتي، شايفين ما اكبرها ما شاء الله. زي ما انتم شايفين مش قادرة اطولها من كثر ما هي كبيرة. قطعها زي ما انتم شايفين، وقطعها كمان من هاي الجهة وهيك نقطعها. أول حشوة هتكون لنا شوكولاتة، بس اختياري الشوكولاتة، يعني أي شوكولاتة بتقدر تحطوا أي شيء، بس أنا الشوكولاتة لإلي أحلى شيء. شايفين حطينا الشوكولاتة، نحط شوية شوية ما نكتر. كتر شوكولاتة عشان ما تطلع من برا العجينة. أكمل بقية الحشوة وأرجع لكم. هيك انتهينا العجينة، وهلأ هنلفهم. يام يام كتير زاكية. زي ما انتم شايفين كيف ما احلاها، زي هيك انتم لفوها. بعد ما خلصنا نقطعهم هنعمل حشوة غير، وهي هتكون الجبنة، وهذا هو شكل الجبنة. هيك هنرش، هنحط الجبنة. بعد ما حطينا الجبنة هنلفها. عشان نعرف نجيبها من الشوكولاتة هنتنيها هيك زي ما انتم شايفين عشان تصير زي الكرواسون. بنجيب صينية وبنحط نقطتين زيت وبندهنهم زي ما انتم شايفين هيك. انا كتير فرحانة لان اصحابي هياكلوا ويحبوها. هينا هيك خلصنا، بس اكيد ما راح انسى احكي لكم اصحابي. هاكل فاطمة وريماس وريناتا ومريم وملك وكل اصحابي هاكلهم. هاكل معي الانطة بس. بس المهم ما بنسيب منهم كتير مساحة عشان ما يلزقوا ببعض. وانا هلا هحكي لكم تركي لان انا بتركيا. Ben bugün okula gideceğim. Bir de arkadaşlarımı yedireceğim. Fatma'ya, Rimas'a, Renata'ya yedireceğim. Gördüğünüz gibi böyle biz yemek yaptık. Öğretmen yesin için bir de onu sevsin. Ben de sizi çok seviyorum. ما خلصنا نرصهم وهنجيب معلقتين حليب وندهن عليهم. هنحط عليهم حليب، كلهم يشربوا الحليب يستنوا فيه. بعد ما خلصنا بنجيب السمسم وبنبخ عليه. بعد ما خلصنا بنزينه بالسمسم. خلصنا نحط عليهم سمسم وهنعطيهم لماما. وهلا هنحطهم على الفرن. مستعدين تشوفوا النتيجة؟ كتير شكلها مبهر، كتير زاكية. يلا شوفوا. واو ما شاء الله. شوفوا الحتة طرية وزي الكرواسون طازجة، والشوكولاتة اللي فيها زكية لذيذة لذيذة. مسكاها. والجبنة واو، شوفوا حمرا حمرا. بكرة صحباتك هينبهروا فيها، هيحبوها كتير كتير كتير. إيش كتير زاكية. ما تنسوا تشتركوا بالقناة. وهي الجبنة، يا سلام على الجبنة، ساخنة وطرية. زي ما انتم شايفين طازجة وطرية، يم يم. الروايح كتير زاكية، كتير كتير زاكية. ما تنسوا تحطوا اللايك، الاشتراك، وتحطوا القلب الأحمر لأن أنا بحب اللون الأحمر. هندوق الجبنة، بسم الله. طعمها زاكي بشهي. باي باي سلام، أنا متت من الريحة، متت من الجوع. باي. أنا ميسة فلسطينية، يا رب تدعموني تحطوا لي اشتراك.